بسم الله الرحمن الرحيم. لدينا هذا التلفاز القديم جدا كما تلاحظون. به مشكل على حسب ما يحكي الزبون، أنه مرات يشتغل ومرات لا يشتغل، وهو نسخة قديمة كما تلاحظون. هذه أزرار التعديل، وبه هذا المنفذ كما تلاحظون، فهو للأنتين، ويدخل له هذا المنفذ والذي يأتي من هذا الجهاز كما تلاحظون. هذا الجهاز الذي يحول الفيديو إلى كما تلاحظون. هذا مستقبل نيميريك، مستقبل ديجيتال، يحول إشارة الفيديو آتية منه فيديو والأوديو إلى أنالوج تخرج من هذا الجهاز. هذه إشارة تخرج من هذا الجهاز إلى هنا كما تلاحظون. هذا الجهاز يحول إشارة الديجيتال إلى أنالوج، إشارة الفيديو داخل له كما تلاحظون. هذا هو الجهاز، مكتوب فيه AVRF ترانسبوندر. والآن نشغل التلفاز. وكذلك نشغل الجهاز هذا. تلاحظون ها هو اشتغل. والآن سوف نشغل الجهاز. كما تلاحظون هذا هو الجهاز، وهنا نعمل كما تسمعون الصوت كما تلاحظون. هذه النهار، وهو الآن يشتغل ومرات لا يشتغل. سوف نفتحه ونكتشف المشكل. سوف نفتحه ونكتشف المشكل. هذا هو شكل التلفاز من الداخل، وهو يعود إلى القرن الماضي كما تلاحظون. وهذه خبرة لي، أني لم أشتغل من قبل في هذه الأجهزة القديمة. سوف نتتبع العطل إن شاء الله. وجدت المشكل في هذه المكتفة، فهي 4.7 ميكروفاراد، 400 فولت. موقعها هنا كما تلاحظون. هذه هي المكتفة. واحد ميكروفاراد وواحد نانو فاراد، وهي 4.7 ميكروفاراد. سوف نستبدلها بهذه 400 فولت.
كما تلاحظون هذه المكتفة جيدة. هذه المكتفة لا أدري ماذا يعني دورها في هذا المكان، الله أعلم. هي المسؤولة عن هذا الترانزستور، وهو الخاص بهذا المحول، ترانزستور التذبذب مع هذا الترانزستور الصغير، الله أعلم. هذه هي الخاصة به. هذه هي المكتفة بعد استبدالها، تلاحظون. كذلك هذه المكتفة تفقدتها وجدتها جيدة. سوف أتفقد هذه المكتفة. كما تلاحظون هذه المكتفة التي نزعتها 10 ميكروفاراد 350 فولت. سوف نقيسها. انظروا كم تعطي، 1 نانو فاراد. سوف أستبدلها بهذه. عشرة ميكروفاراد. وهذا هو موقعها هنا، وهي الله أعلم الخاصة بالفتيل، بفتيل الشاشة. هذا هو التلفاز اشتغل معنا. كما تلاحظون هذه أزرار التعديل على الإضاءة وعلى الألوان، وهذه أزرار القنوات لاختيار. وهذه مكتفات المستبدلة. كما تلاحظون فهو يشتغل على التيونر باستعمال هذا المحول، حول أوديو فيديو إلى إشارة واحدة تدخل عبر التيونر. والسلام عليكم ورحمة الله.